هو الاقتراح د زيدين دو بليس سيغ الاجي بليس او كاري. ثالثا تعبير اكس فينال التقدم النهائي للتحول الحاصل اثناء اشتغال العمود بدلاله اي ودلتا تي والفاراداي كونستانت فاراداي الف باء جيم او دال. دونك هنا باش نجاوبوا على السؤال غنحاولوا نحطوا واحد لو طابلو دافونسمون. نحطوا الطابلو دافونسمون ديال هاد لا رياكسيون بيلون. هذا السؤال رقم 3 طلبوا لنا نحسبوا اكس فينال. دونك كنديروا لا رياكسيون chimique. Donc la réaction chimique ديالنا هي 2Hg OK plus la plaque ديال le zinc solide كتعطينا 2Hg solide plus Zn2+. OK c'est bon. كنقسموا هاد الخانه جوج وكنديروا الكونتيتي دو ماتير اون مول. كونتيتي دو ماتير اون مول سي بون. انا ليطا لافونسمون دو ليطا ناخذوا غير دو زيطا هما اللي كيهمونا هنا ليطا انيسيال و ليطا فينال. دونك تي 0 و تي اف في ليطا انيسيال دونك لافونسمون كيساوي 0 و في ليطا فينال اكس فينال. دونك هنا عندنا لا كونتيتي دو ماتير انيسيال د اجي بليس la quantité de matière initiale de zinc غالبا كنديرو هي la masse de zinc sur la masse molaire كنديرو C fois V C1 fois V1. pour les produits ما عندناش 0 راه عندنا la plaque de zinc اللي هي la quantité de matière initiale plutôt ديال l'argent اللي هي la masse ديال l'argent sur la masse molaire de l'argent. on a la quantité de matière des ions زيدين de plus حيت عندنا في l'état initial c'est bon. هنايا N initial moins 2x, N initial moins x, c'est le coefficient x final plutôt, x final. On a N initial de l'argent plus 2x final, N initial Zn2 plus x final. وممكن نزيدو هنا la quantité de matière ديال les électrons. كنحاولوا نضيفوها quantité de matière des électrons في l'état initial 0 ou في l'état intermédiaire 2x final plutôt في l'état final 2x final c'est bon. alors كنعرفوا بان la quantité d'électricité كتساوي l'intensité de courant fois la durée de temps delta t اللي كتساوي la quantité de matière ديال les électrons fois la constante Faraday. دابا Qmax كتساوي هي Emax دونك Qmax كتساوي I fois le temps اللي كتساوي la quantité de matière des électrons في l'état final هي 2x final fois constante Faraday. دابا حنا بغينا x final l'avancement final donc x final هي I fois delta t sur 2f 2 fois la constante Faraday. donc الاقتراح الصحيح إلا لاحظتوا معايا قلنا I fois delta t sur 2f I fois delta t sur 2f والاقتراح ألف l'intensité de courant fois la durée sur 2 fois la constante Faraday. الاقتراح الصحيح هو الاقتراح ألف. باء plutôt السؤال رقم 2 السؤال الثاني plutôt هنا السؤال رقم 4 آخر سؤال. تعبير كتلة ام اج كتلة الفضة المتكونة دونك لا ماس ديال لارجون فورمي خلال المدة دلتا تي بدلالة اي و دلتا تي و اف ولا ماس مولير ديال اج جي. الكتلة المولية للفضة هي اقتراح ألف ام باء ام جيم ام دال. إذا دائما كنستعملو الطابلو دافونسمون بغينا يعني الكتلة ديال اج جي. كنعرفوا بان لا كونتيتي دو ماتير فورمي ديال اج جي من ليطا انيسيال ليطا فينال دابخي طابلو دافونسمون هي كونتيتي دو ماتير ديال اج جي ان انيسيال دو اج جي ديال الفضة بليس 2x فينال يعني كونتيتي دو ماتير في ليطا فينال موان كونتيتي دو ماتير في ليطا انيسيال.
هذه هي لا كونتيتي دو ماتيير فورمي د اج جي اللي ممكن نعتبروها دلتا ان ديال اج جي اللي كتساوي 2 اكس فينال. سي بون. وكنعرفوا بان لا كونتيتي دو ماتيير كتساوي لا ماس سور لا ماس مولير. الوغ لا ماس est égal quantité de matière fois la masse molaire. من هنا غادي نستنتجو بان لا ماس فورمي ديال اج جي لا ماس فورمي ديال الفضه اش كيساوي هي لا كونتيتي دو ماتيير فورمي ديال اج جي فوا لا ماس مولير دو اج جي ديال فلز الفضه. و ان فورمي دو اج جي قلنا هي 2 اكس فينال. دونك سي 2 اكس فينال فوا لا ماس مولير دو اج جي. دونك هذه هي لا ماس فورمي دو اج جي. دونك الاقتراح الصحيح و اكس فينال بيان سور غادي نعوضوها ب اي دلتا تي سور 2 اف. سي بون حيت قالوا لنا بدلاله اي و دلتا تي و اف. دونك كتعطينا هي 2 فوا اكس فينال كنعوضوها ب اي دلتا تي سور 2 اف اي فوا دلتا تي سور 2 اف فوا لا ماس مولير دو اج جي. اون سامبليفي ب 2 كيبقى لنا اي فوا دلتا تي سور الكونستانت فاراداي فوا لا ماس مولير دو اج جي. هذه هي لا ماس فورمي ديال اج جي. قلنا هي اي دلتا تي سور اف اي دلتا تي سور اف فوا لا ماس ديال اج جي. دونك الاقتراح الصحيح هو الاقتراح الف. اي فوالا. ما تنساوش تابوناو في لاشين باش تتبعوا معايا لا كوريكسيون ديال الامتحان دولوش كلية طب الأسنان 2014. سواء غادي نصح معكم 2014 ديال طب الأسنان بالرباط ولا نصح معكم 2013 ديال كلية طب الأسنان بالدار البيضاء. بون كوراج بور تو الموند وما تنساوش تابوناو معنا في لاشين يوتيوب والله يسهل الجميع.